أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور آرت. هنكمل الجزء الثاني من عمل الشنطة. بجيب الحلقة المعدنية وأبدأ أحدد لها مكان في النص بالظبط، وأدخل طرف الخيط في نص البلاستيك. أجيب طرف الخيط وأدخله في المربع موجود في النص بالظبط عند اللون الأسود اللي أنا بشتغل بيه دلوقتي. وبعدين بعمل أول ربطة موجودة في نص البلاستيك، بدخل الخيط من الناحية التانية واعمل اول ربطة. هدخل طرف الخيط في المربع موجود في الجوانب، واجي في نفس الصف اسحب الخيط واعمل ربطة تانية للحلقة المعدنية. هتمشي في نفس اتجاه اللون الاسود، بس هتكون على قد الحلقة بالظبط، ومن الناحية التانية بكرر نفس الخطوة. المرة دي عدد الربطات قليل، 3 فقط مش كتير، ومش محتاجة ان انا اعمل اكتر من كده لان الشنطة صغيرة وحجمها صغير، و3 ربطات يكونوا كافيين لربط الحلقة المعدنية وهياخدوا نفس اتجاه الغرز. بعد كده بتني الحلقة المعدنية من الناحية التانية وارجع اعمل غرز بميل بنفس ترتيب والوان الخيط اللي انا كملت بيها على حسب ما هيتبقى معايا من صفين 2 من الغرز في الزوايا. بعد ما انتهيت من عمل الغرز هبدأ أدخل طرف الخيط في المربعات الموجودة في الأطراف، وهكرر نفس الخطوات في كل الأطراف البلاستيك اللي هتكون ظاهرة من البلاستيك. كل مربع بيدخل فيه الخيط مرتين لغاية لما أغطي البلاستيك تماما. الصف الموجود فيه الجوانب هعمل فيه غرز مائلة على قد المربعين الموجودين عندي أو الفراغات الموجودة عندي. هعمل غرز مائلة بنفس الترتيب، بمرر الخيط من آخر صف انتهت فيه الغرز وبعدين بدخله في المربع التالي، وبعمل غرز مائلة من الصفين بنفس الشكل، بيكونوا عكس اتجاه الغرز الأساسية. بعد ما بنتهي من صفوف الغرز من الجوانب، ده بيكون شكل الغرز الأساسية، غرز مجسمة. الفراغات بتقل لحد كبير لما بركب البطانة، بتغطي جزء مهم من الفراغات. الغرز زي ما احنا شايفين شكلها مجسم. وبعد ما بنتهي بجهز البطانة وبحط عليها الشبك،
وبعدين أبدأ أقص البطانة. هخلي بالي وأنا بقص البطانة إن أنا بسيب حوالي من 2 سنتي ل3 سنتي حوالين البلاستيك. لازم أسيب مسافة كافية علشان أقدر أتني أطراف القماش وأعرف أثبت وأخيط البطانة. بقص جزء صغير جدا عند الزوايا. أبدأ الخياطة من الجوانب، بتني طرف القماش من الناحيتين، وبعدين بجيب إبرة وخيط للملابس وأبدأ أخيط. دي كده أول تانية. بعد كده بتنيه كمان مرة بالشكل ده، وأبدأ إن أنا أخيط البطانة. الجوانب بتتقص منها جزء صغير علشان بعد كده ممكن يظهر معايا فيه مشكلة لو قصيت كتير، فبقص جزء صغير بعدين ببدأ أخيط الجوانب من البطانة. لاحظت او لقيت ان انا محتاجة اقص زيادة، بقص حاجة صغيرة جدا على قد ما انا محتاجة بالظبط. كان في مرة قصيت فيها زيادة بوظت البطانة كلها وفكيتها وجبت واحدة تانية بسبب ان انا قصيت الجوانب زيادة. هتخلي بالنا في قص الجوانب ده بالذات او في تحديده، بنكون حريصين جدا وبنقص قليل، ولما نوصل للزاوية نشوف احنا محتاجين نقص قد ايه ونكمل القص، لان القص الزيادة بيبوظ البطانة. وبكمل الخياطة مع كل جنب من الجوانب لغاية لما بنتهي من تثبيت وخياطة البطانة.
بعد ما انتهيت من خياطة البطانة بجيب طرف الخيط وبدخله في أول مربع موجود في الزاوية، وبعدين بسحب الخيط. بعد ما بسحب الخيط بحتفظ بطرف الخيط علشان هدخله ما بين الغرز، بسيب كده جزء كافي وهثبته ما بين الغرز. بدخل طرف الخيط في المربع التاني أو المقابل ليه من الزاوية وأسحب الخيط، وبعدين بكرر نفس الربطة دي. كده أول ربطة. هعمل ربطة تانية في نفس المربعات. كل مربع موجود هدخل فيه الخيط مرتين لأن أنا عندي مساحة كافية ومحتاجة أغطي البلاستيك تماما. طيب في كل ربطة طرف الخيط بيدخل ما بين الغرز، أنا عايزة طرف الخيط ده يختفي تماما ما يكونش موجود، فبربط المربعات مع بعضها ربطتين في كل مربع. بدخل الخيط مرتين في كل مربع من الناحيتين. عملت أول ربطة هبدأ أقفل البلاستيك مع بعضه بالشكل ده، واخلي بالي من طرف الخيط بكون محدده له مكان علشان يدخل ما بين الغرز، وابدأ اكمل ربط الغرز من بره. بنفس الخيط بكمل تغطية الجوانب البلاستيك وبلف الخيط مرتين حوالين كل مربع موجود في الأطراف. بعد ما وصلت للنهاية لقيت ان البطانة هنا محتاجة تتقص او يتفك الخيط في الجزء ده، كان المفروض اسيب مساحة كافية. ولاحظت ان انا البطانة كانت عندي موجودة بمسافة زيادة شوية عند الاطراف، فكنت محتاجة اقللها شوية. فبعد ما دخلت طرف الخيط في اخر مربع موجود عندي في زاوية البلاستيك بسحب الخيط وبعدين بقص طرف الخيط. بعد ما قفلت الغرز بالشكل ده هقص طرف الخيط وبلزقه وبثبته تحت البطانة بالشكل ده. بعد ما بلزق طرف الخيط برجع اخيط البطانة بشكل كويس بحيث ان هي ما تكونش طويلة عن اللازم ولا قصيرة عن اللازم. هقللها بس مسافة قصيرة بحيث ان هي تكون
في الاتجاه دوت ما تبانش من بره الشنطة. بعد ما خلصت ربط اطراف الخيوط بحرق الاطراف بتاعتها علشان ما تسرفلش، وبعدين بجيب ابرة وخيط وبخيطها في الزوايا من جوه الشنطة. بستعمل ابرة وخيط الملابس، والخيط بيكون اللي انا بستعمله دلوقتي هو لونه اسود، نفس لون خيط السلسلة او مكرمية البوليستر. وبخيط اطراف الخيوط من جوه بحيث ان انا اثبت كل اطراف الخيوط اللي موجودة معايا في الجزء ده من الشنطة. فاضل دلوقتي خطوة تركيب القفل. بحدد مكان فيه نص البلاستيك بالظبط، وبعدين بوسع في القفل، بسيب مكان او يعني بفتح القفل لغاية لما يكون في مساحة كافية ادخل القفل فيها من غير ما اقطع الخيط او اسرفل الخيط. لازم اكون متأكدة كويس قوي من منتصف الشنطة فين بالظبط. بعد ما وسعت مكان ببدأ ادخل القفل. القفل دوت السنون المعدن الموجودة في الجزء التاني من القفل عريضة، علشان كده أنا استعملته مع البلاستيك الكبير اللي هو 4 ملي علشان ما يقطعش البلاستيك. نوع القفل مهم جدا. بتلاحظي أو تخلي بالك من سنون القفل، هل هي ضيقة بتدخل في البلاستيك الصغير ولا الكبير، ممكن تقطع البلاستيك ولا لأ. دي حاجات يعني وانتي بتشتري القفل تخلي بالك منها، وتشوفي البلاستيك اللي معاكي هل هيتقطع ولا مش هيتقطع. طيب دلوقتي انا ركبت اول جزء من القفل، بجيب الجزء التاني وبدخله فيه علشان احدد مكان ادخل فيه الجزء التاني من القفل. بقفل الشنطة، بشوف كده هل ده المكان المناسب موجود في النص ولا لأ، وبعدين بدخله. مش بثبته دلوقتي، بستنى بعد ما اركب الجزء التاني واقفل الشنطة مرة تانية، وبعدين اثبت الجزء التاني من القفل. كده انا اتأكدت دلوقتي ان مكان القفل مناسب والشنطة بتقفل بشكل كويس. بقفل سنون القفل تحت البطانة. القفل المعدن بيكون ليه سنين، الاتنين سن دول بيدخلوا في المربعات من جوه، وبعدين بتنيهم تحت البطانة. فاضل بس ان انا اركب السلسلة المعدن، وبتكون انتهت كل الخطوات وانتهيت من عمل الشنطة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واتمنى تكتبوا رأيكم في التعليقات، ولو عندكم اسئلة برحب بيها، وبكون مهتمة جدا ان ارد على اسئلتكم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله. اشوفكم على خير.